السلام عليكم خوتي، كنتوما لاباس عليكم بخير؟ الناس داخل الوطن وخارج الوطن، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم واحد الدجاجة بخره كتجي رائعه. هنايا كما كتشوفوا عندي الدجاجة ديالي هي معدله مصربه. هنايا غادي نضيف لها الشعرية الصينية باش نعمرها بها، الكبده واحد الكميه. انا كنت صراحة بديت كنعدل وحسابي في الفيديو كيتصور وما ما كيتصورش. هنايا عندي واحد البصله محكوكه، الثوم 4 ولا 5 سنات الثوم، معلقه صغيرة د الموطارد، معلقه صغيرة د الهريسه، كتبقى هادو دائما على حسب الذوق، الملح كتبقى دائما على حسب الذوق، قزبر والمعدنوس، والتوابل اللي كنستعملهم سكنجبر والابزار والخرقوم والعطريه الدجاج. وهنا عندي الليم مصير وزيت الزيتون. معلقه صغيرة السمن. المهم على حسب الافراد الاسرة اللي عندكم كتعملوا. هادو كيتخلطوا كاملين مع بعضهم. كما قلت لكم غادي نعاود ان شاء الله لان الفيديو ما تصورش ديك الاولي. بصله كبيرة واحدة محكوكه، دابا حيت انا عندي جلاده هنايا واحده، بصله كبيرة واحدة محكوكه، قزبر والمعدنوس، التوابل اللي كنستعملهم السكنجبر والابزار والخرقوم والعطريه الدجاج، الليمه مصيره والثوم، معلقه الموطارد، معلقه الهريسه. صافي هادو هما التوابل. الملح كتبقى دائما كما قلت لكم على حسب الذوق، ما نساوش لان عندنا الليمه مصيره مالحة باش ما نعملوش بزاف. هنا غادي نجيبو هاد الجداد ديالي غادي نعمروها، دهنوها مزيان، دخلوا لها هنا وهنا الوسط ديالها حتى هو. ما عندي كيسخن، كندخلو لها في هاد الجناب مزيان. صافي غادي ننزلو هاد الجداده ديالنا هنا. غادي نجيبو شوية الشعرية، صافي غادي نجيبوها كاملة لان حتى هي غادي نضيفوها باش نخلطوها مع هاد الشيء هذا. ديك الكبده غادي نخلطو كلشي مع بعضو بهاد اللقامه. غادي نخلطو كلشي ونعمرو ديك الدجاجة ان شاء الله. خوتي انا رجعت معكم ملي عدلت ديك اللقامه ديالي، خلطت ديك الشعرية وكلشي مع بعضو. دابا غادي نعمرها. صراحة كيجيو رائعين هاد الجداد هادو. عمروها في الوسط ديالها مزيان وغادي نعملوها. شكلوها ندخلوها نعملوها هنايا. غادي نعملو ديك الشعرية معاها. صافي اخوتي غادي نعملوها طيب، خليوها كطيب ونتلاقاو ان شاء الله مع بعضنا. اختي انا رجعت معكم بعد ما طابت ديك الجداده ديالي تبخرت. دابا غادي ندهنها باش نعملها في فران الطيب. هنايا عملت شوية الموطارد وشوية الزيت، الزيت بالفلفله، نخلطو كلشي مع بعضو. اولا اللي كيبغي يعمل لها الزبدة كيعمل لها الزبدة. نعملو هاد الماريناد هذا باش كندخلوها تحمر. احسن حاجة هو اليد. اختي غندخلوها تتحمر، نتلاقاو ان شاء الله مع بعضنا. خوتي هذيك الطبق ديالي، تشوفوا كيفاش كيجي، تبارك الله ما شاء الله، كيجي رائع. نتمنوا ان الاعجاب ديالكم، تجربوه وترجعوا ليا. تبارك الله عليكم، خليكم في هذه الساعه، فيديو خادم باذن الله.